السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله النهار غادي نساليو ال form. الحمد لله راه هضرنا تقريبا على كاع les inputs اللي غادي تستعملهم ان شاء الله في الكود ديالك ولا في المستقبل ديالك ولا في الخدمة ديالك، d'accord. بقاو لنا شي حوايج اللي هما صغار وغادي نشوفوهم ان شاء الله معنا هاد الحصة هادي ولا هاد الفيديو هذا. très bien، d'accord. غادي نجيو لهنايا، par exemple عندي واحد الحاجة اللي غادي تستعملوها في ال testing ديالكم. ملي غادي مثلا ملي غادي تسالي الكود ديالك غادي دير test، هاد الحاجة سميتها testing، d'accord. par exemple نجيو لهنايا مثلا غادي نعمرو هاد الشيء هذا، exemple غادي نجيو لهنايا غادي نعمرو هاد التخربيق هذا كامل. المهم طرق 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 طرق، textarea طن et cetera، وغادي نديرو save. غادي نديرو save، كيجي لهنايا تيقول لي حقا راه ال password ديالك راه خصك تزيد له 8 ال caractères. غادي نزيد له ديك 8 ال caractères et cetera وتندير save، عاد كيتسوفغاردي، d'accord. ماشي مثلا في اي مرحلة غادي ندير نفس الحاجه. عندي واحد الحاجة اللي سميتها no validate. نجي لهنايا، تنجي لل form ديالي، هنا هو، نجيو لل form ديالي عندي no validate voilà، d'accord. هاد no validate هادي مثلا انا جيت لهنايا كيف ما قبيلة غادي نعمر ال password ديالي بحال هكا، غادي ندوز نعمر هنايا، غادي نطرق طرق، غادي طرق. المهم غادي ندير هنايا، كما غادي تلاحظوا معايا شنو تيديني للبلاصه اللي فيها الغلط directement وكيمسح لي password. password راه ماشي validé، tu vois directement فين جابني؟ جابني ال password راه ما مفاليديش. très bien، d'accord. هادي كتسمى no validate، هادي كنستعملوها في ال testing. ايه، bon، هادي كتسمى no validate. très bien. دابا هادي كنا كنستعملوها فين؟ ملي كنساليو الكود ديالنا وكنديرو testing في ال form ديالنا، كنستعملو هاد no validate باش الا كانت شي حاجة مفاليدياش كيديني directement ليها تيقول لي واش فاليدات ولا لا، تيزولها لي. عندنا واحد الحاجة واحدة اخرى اللي سميتها target، غتعقلوا عليها، target blank. كنا استعملناها في les liens، فهمتي. كنبغي ندير شي lien par exemple، تنكتب، تنكليكي عليه، شنو كان كيصيفطني لواحد ال page وحده اخرى. نفس القضية ديال هادي، d'accord. غادي نجيو مثلا لهنايا غادي نديرو بحال هكا او mot de passe غلط، run et cetera، ونجيو نديرو save. شوفوا فين لاحني، لاحني ال page وحده اخرى وعطاني بان ال mot de passe خصني هو اللي عندي غلط، راه هو اللي خصني نعمرو. نجي تنعمرو بحال هكا، صافي، تندير save وهكا كيكون تسوفغاردالي، d'accord. دابا راه تسوفغاردالي، عطاني هنايا كاع المعلومات وما لحنيش page وحده اخرى. ولكن راه une fois تندخل ال mot de passe غلط ولا ماشي داكشي اللي مطلوب مني، ملي تندير sauvegarder شنو تيدير لي؟ تيلوحني ال page الاخرى، d'accord. très bien، OK. عندنا قلنا عندنا target blank، عندنا no validate، عندنا ال méthode. très bien، وهذا هو ال form. دابا غادي نجيو لهنايا، غادي نزولو هادشي هذا كامل، نعاودو نديرو له بلاتي، نعاودو نهزو نديكومونطيوه ونشوفو واحد الحاجة اللي واحد l'input اللي زوين واللي هو غادي نجيو نكومونطيو هادشي هذا كامل بحال هكا. غادي نجيو نشوفو l'input ديالنا اللي هضرنا عليه، ندير بحال واحد div العادة بحال هكا. في ديك ال div نديرو ال input ديالنا. هاد ال input هادي شنو سميتها؟ سميتها list. نزولو هاد ال type، نزولو هادشي كامل. هاد list هادي دايرة بحال الشكل تاع ال select list بحال هكا، ونعطيوها مثلا programming، d'accord. هاد ال programming شنو تنجيو لهنايا ديما تنعطيوها ال name ديالها اللي يكون مثلا programming. تقولي شنو هو الدور ديال هاد ال list هادي؟ الا كانت دايرة مثلا بحال ال select، الدور ديالها تيكون هو تيسهل علينا الطريقه، حتى هي تنخدمو بها بال data list par exemple. غادي نجيو لهاد ال list هادي، تنجيو لهنايا تنحلو لها واحد ال data list بحال هكا. في وسط ال data list هادي شنو تنعمرو؟ تنعمرو les options ديالنا، les options. نجي لهنايا تندير option، غير هي ما تنسدوهاش. بهاد ال value هادي تنعمرو par exemple غادي ندير مثلا اللغات ديال البرمجة اللي غادي نستعملو هنايا، مثلا ندير Python، غادي ندير مثلا JavaScript، CSS، نزيدو نستعملو مثلا C++، C#، على هكا مثلا Node et cetera، d'accord. نزيدو شي حاجة مثلا نديرو مثلا Scala et cetera. كيكونوا هادو ما عندنا، هادو هما la liste مثلا ديال اللغات ديالي ديال ال programming. كما غادي تلاحظوا معايا. Une fois غادي نجي لهنايا، غادي نكليكي par exemple، شنو غادي يطلع لي la liste ديال داكشي اللي عندي. Par exemple، باش كتميز هادي، مثلا بغيت نعزل مثلا غير C، شنو طلع لي؟ طلع لي C++ C#. D'accord. Une fois par exemple غادي نطلع على C# وندير sauvegarder، تجيو لهنايا غتلقاوها بلي طلعتها لي هنايا. D'accord. ولا مثلا بغيت Python وندير sauvegarder، طلع لي ال prog اللي هو Python، كيف ما شفنا في ال programme. ال name ديالي هو اللي كيتافيشا لي هنايا في البيانات. ال name s'appelle prog، ال programme اللي عزلت هو ال value ديالو هي Python، طلع لي هنايا Python. D'accord. وهنايا غادي نكونوا سالينا هاد ال form ديالنا وطرقنا له كامل وعرفنا جميع الخاصيات ديالو، les inputs. وكنتمنى يكون الفيديو زوين ويعجبكم، ونتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.